السلام عليكم. أنا السيد جلطي أحمد، مواطن جزائري، عندي 55 سنة في عمري. أعمل مستشار في الرياضة، conseiller de sport في ال DJS، مديرية الشباب والرياضة عين تيموشنت، في DJS عين تيموشنت. اللي راه شايفني وعارف القضية تاعي، مع انها ما عارفينهاش، لاخاطرش انا نشرت غير فيديو واحد من قبل اللي شافوه الالاف داخل الوطن وخارج الوطن. شافوا هذه القضية العجيبة والغريبة اللي راهي صاريه. المواطن الجزائري ابن مجاهد وابن مجاهدة، كانوا قياديين في جيش التحرير، وابن وحفيد شهيد، و اعيش داخل الوطن بدون اقامه ثابتة. ممنوع عليا الاقامة داخل الوطن بسبب تدخل اصحاب مراتب ومناصب ونفوذ يقومون بملاحقتي في اي مكان اريد الاقامة والاستقرار فيه ويمنعوني من ذلك. صدق او لا تصدق، نحن في الجزائر 2025. هذه القضية عندها سنوات لم تنتهي لحد الان. متابعيني وين ما نروح، وين ما نروح نبات بغا في فندق اوتيل ولا auberge، حتى les auberges de jeunes، حتى بيوت الشباب التابعة لمديريه الشباب والرياضة، التابعة لوزارة الشباب والرياضة اللي انايا ننتمي ليها. ما كانش اي بلاصة نروح لها الا ويجوا. كنت تشوفوهم عباد ربي، والمشكلة شتهم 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 عباد ربي، شتهم ربي فضحهم، جايين حاردينها زعما هكا sportif، ماشي sportif، sportif sportif، وجايين بهذيك الهيئة تاع انايا انا واعر، تاع انايا صاحب رتبه، انا عندي رتبه وعندي منصب وعندي نفوذ. استغفر الله يا ربي. يجوا لك لهذيك المكان اللي تكون تافيه باغي تقيم فيه، ايوا يجوا عند هذوك الخناشيش، عند هذوك المرخص الجياح اللي يكونوا مسؤولين على هذاك المكان، سواء كان في فندق، سواء كان في بيت الشباب، سواء يقذبوهم من الودنين، يقول لها ها شادير شادير، ها حرضوا عليا، يشوهوا لك السمعة تاعك، يقولوا المقيمين يجيبوهم هاك وهاك ويحطوهم تما، يقول لهم لفقوا له التهمة، واش تقولوا واش تقولوا، يبغوا يتهموني النهار الاول باللي انا نضرب في الناس باش يحطوني بالك يلبسوا لي كاش قضية تلفيقي، يجيبوا شهود الزور، ولا يديروا لك فوتوشوب، ولا يديروا لك تركيب الفيديو. راه على بالكم بلي التكنولوجيا راهي متطورة دروك. الانسان راه في ستاد، كيما انا مثال بالك راني في مكان هنا، راني هنا في تموشنت، اي يصوروك يديروا لك تركيب تاع الفيديو، يديروا لك وجه تاعك، يبدلوك بلي وجهك هذاك وجهك راك في البحر، ولا راك في الهيمالايا، ولا ما عرفت وراك، ولا راك في نواكشوط، ولا في مالي، ولا يقول لك شو راه في مالي، يقول راه في مالي. كانوا عادي يلبسوا لك لبسه هذه معروفة، معروفة عند الجماعة اللي راهم يتبعوا التكنولوجيا، ساهله ماهله، كاع ما تنخلعش، كاع ما تنخلعش. الراجل وجهه تاع راجل يديروا له وجه تاع مراة، والعكس مراة يدير لها وجه تاع راجل. وراكم تشوفوا شراهم نديروا. الرئيس تاع فرنسا، الرئيس تاع فرنسا هذا ماكرون، شتوه داروا له وجهه. نهار اللي شفتها انا ما كنتش نعرف، قعدت مخلوع، قلت يا سبحان الله، داير له وجهه في جسم تاع انسان واحد اخر يبيع في كاسكروطات، يقول لهم يا frites omelette frites omelette. رئيس تاع فرنسا داير له فيديو مصور له وجهه، انت تحسبه نيشان يحل فمه هكا. سبحان الله التكنولوجيا اللي وصلت، التكنولوجيا هذه اللي وصلت، انت تحس هكا فمك يقول لك هادو المعيز اللي مازال لحد الان ورئيس راهم احفاد ابو جهل، هادو احفاد ابو جهل، الجماعة تاع قريش اللي بكري كانوا غابنين الرسول عليه الصلاة والسلام، راهم كاينين دلوقتي، راهم كاينين الاحفاد تاعهم، هادو اللي مسخهم بكري الرسول ربي سبحانه وتعالى، اللي بكري ربي سبحانه وتعالى مسخهم وردهم قلادة وخنازير، هادو هما راهم عايشين. ما امنونيش، قلت لهم انتوما تقروا ولا ما تقروش، نهضر معاكم ولا نربيكم، نحوس في سبيل الله، في سبيل الله نربيكم، نحسن لكم، ننقذكم من الضياع من جهنم اللي راكم عايشين فيها في الدنيا وفي الاخرة. الله يتحرككم ان شاء الله يا ربي مولانا، ولا لا ولا لا يكون سمح معاكم يا القردة يا الخنازير. قروده انت تشوف قرد، القرد كيدير شتا ويضحك. هادو هما راهم برا، تلقاهم معمرين بالقهاوي. الاغلبية تاع المجتمع، شو الاغلبية تاع المجتمع تاع هنا، وخاصة هادو اللي انا اللي جبدوني انا يا عمري ما وصلتهم، وجبدوني خاصة زملاء العمل اللي جايين هكا، اللي بسببهم انا ندير هاد la vidéo هادي. مع اني هادي شحال قلت بلي ما نزيدش انا ندير des vidéos، puisque الناس نصحوني، قال لك اودي ما ديرش فيديو، راه بقى ربما يشوفوا في خارج الوطن ولا ويقول لك بلي البلاد راه صاري فيها، راه فيها حقره ولا راه فيها. ما كانش، انا شهدت وما نقدش نقعد ساكت. ما نقدش نقعد ساكت. انا ما شكيتش بالدولة الجزائريه، لان علاش؟ لان انا كون عندي فكر شي تبن، كون عندي فكر شي تبن، كيفاه انا نروح عند ال DRS، رحت للكازيرنه تاع ال DRS، رحت عند دائرة الاستعلامات تاع الامن، رحت عند مديرة الامن الولائي في كاع المدن، في تلمسان، شوف في تلمسان، في تموشنت، في وهران، رحت عند الاخر النيابة تاع المحاكم، في الاماكن اللي بغيت نقيم فيها وصراو لي هاد المشاكل، رحت عند السادة النواب العامين. هي ça veut dire انا واعر، انا قافز، انا ça veut dire قافز، انا ما نخافش. بصح كون نجيب هاد القروده راني نقول عليهم قروده وخنازير، هادو كون تجيبهم وتقول لهم بلي روح لهيه غير مدير تاع الامن، روح هضر مع مدير الامن، روح عند وكيل الجمهوريه، تقلبه حاشاكم la diarrhée، تقلبهم la diarrhée، تقلبهم. لخاطرش علاش؟ جياح مرخص رخص، هما اللي هاكا، استغفر الله يا ربي. الحاجة اللي فيهم هذا اللسان، هذا اللسان يقتلوا، قتلوا وقت الرسول عليه الصلاة والسلام ما طلقوهش، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ما طلقوهش، سبوه، عايروه، كل شيء قالوه فيه. الزوجة تاعه ردوها فاسقه مسكينه، كما قال لك هي بريئه، اشرف نساء المسلمات او النساء ربما في العالم هي ذو السيدة مريم، السيدة مريم، سيدنا مريم تهموها باللي دارت الفسخ وجابت ولد. كون ربي سبحانه وتعالى، ربي اللي خلقنا، راهم الناس هادو، الناس اللي راهم في العالم كما قال لك النصارى اللي راه عندهم تكنولوجيا، راه عندهم العلوم، شوف وين وصلوا العلوم، بصح لحد الان يقول لك لا ربي عنده ولد، يلصقوها فيك. شوف كي يبغي يديروا لك ticket يديروا لك ticket. انا بكري داروا لي التيكيات، حاربت ممارسة الدعاره، هدرتها وعاودتها وعاودتها. انا حاربت ممارسة الدعاره على هادو اللي يدهم طويله، c'est une mafia، هادو مافيا، مافيا، يعتبرون مافيا. انا حرمت عليهم ممارسة الدعاره لما كنت نسكن في حي التونسي هنا في عين تيموشنت، حي 100 سكن، حي التونسي، كان en face ليا، كان مقابل ليا سكن اللي كانوا يجوا فيه يمارسوا الفاحشه، الفاحشه. لما انا بلغت عليهم، لما انا رحت نحكي معاهم وانا نقول لهم، وصلت لهم message، قلت لهم الناس انا راني ساكن هنا راكم تادوا فيا، جبد لي واحد منهم السلاح. العلم لله هذا وين ينتمي، هذا لا كوبوي هذا، وفيما تاع western حبسوهم، افلام ال western وقفوهم. ربما كوبوي، بالك ربما بنت له انا اندياني، بالك ربما بنت له من الهنود الحمر، مع اني سطل انايا ما عنديش شعريتي ما تاع الهنود الحمر. وشو نعطيك حبه في الراس. من تمام هذاك الوقت اللي déclenchات هذه القضية ما حبستش، وزدت انايا الوحيد داخل الوطن اللي نقولها باش نغد بها اغلبية الزملاء الجبناء المرخص، المرخص الجياح. انا سيدكم الجياح، وانا نتشرف ونفتخر باني الوحيد داخل الوطن اللي دافعت عن حقوق الانسان الخاصة بالاطفال مساكين مقهورين. يتهموهم بالعار هنا في الجزائر، يتهموهم في اغلبية المجتمع، يتهموهم بالعار وبالفساد الاخلاق، يتنمروا عليهم، يضحكوا عليهم، يسخروا منهم، لا لشيء سوى ان عندهم اضطرابات في الهرمونات، مسمينهم الشواذ، هما صغار يقول لهم الشواذ. الشواذ هذا يقول له مخنث. ربي سبحانه وتعالى كي خلق الذكر والانثى وخلق ما بينهما. هذا اللي عندها اضطرابات، كاين المراة اللي يكونوا عندها هرمونات تاع رجوله تحسبها راجل، كيما هذيك بطلة العالم، نسيت الاسم تاعها، تاع الملاكمه، اللي العالم كاع بدا ينتقد فيها، يقول هذاك راجل راه يدابز مع النساء. وكاين العكس، كاين المراة، كاين الراجل اللي يكونوا عنده الهرمونات الانثوية طالعه، يولي يتصرف كيما البنات. هو على صغره هو هكا، على صغره يدخل هكا، كي يكبر كل ما يخرجش من الجامع يولي يصلي كل يوم في المسجد، والله ما تطلقوه، والله لا دائما تتهموه. شي تقول قومي لوط، قومي لوط، روح الخنزه العفن، الخنزه العفن. روحوا تعلموا قبل، روحوا تعلموا قبل شكون هما قومي لوط. قومي لوط كانوا رجال، كان la voix تاعهم رجال غليظة كيما راكم تغلظوا في la voix تاعكم، الاصوات الحناجر، الحناجر تاع الغوريلا، ان انكر الاصوات لصوت الحمير. انتم فتوا اصوات الحمير كاع النهار، انتم مسوسين، عندكم عقد، تبغي تبين الرجولة تاعك في الصوت تاعك. الخنزه العفن، الحمار عنده صوت عليك، السبع الاسد ها راه مالك، الحمار تاني عنده صوت تاني يدير بصح الحمار ما يطلق الصوت تاعه الا اذا شاف شيطان. على بالكم بها لا ما تعرفوهاش؟ الاغلبية تاع المرخص ما تعرفوش هاد الصوالح. الديك يطلق la voix تاعه، ماشي يزعج الناس، لا لا، شاف ملائكه، راه شاف ملائكه، وهذاك ربي سبحانه وتعالى دايرة راه يأذن، ينوضك باش تصلي الفجر. بصح انتوما في القهاوي، في الادارات، من تهضر بالتليفون وحدك، وا وا وا، ديناصورات، ديناصورات نقاردوا، بقيتو نتوما دروك الديناصورات. ها ربي سبحانه وتعالى راه لعن الاخرين كما قال لك. استغفر الله يا ربي، ردهم قردة وخنازير. هادو هما la famille تاعكم، هادو هما انتوما الاقارب تاعكم، هادو هما والله لا انتوما هو تقريبا ينطابقوا عليكم. مسخهم مسخهم، هادو كانوا عباد، كانوا ناس، مسخهم. انتوما ربي سبحانه وتعالى داير معاكم، والله لا داير معاكم. Normalement انتوما يدير لكم قردة وخنازير، قردة وخنازير، ما عندكمش مستوى واحد اخر. انا المهم خوتي بغيت نقول لكم غير حاجة، الناس راني نهضر مع الناس المحترمين، ها هما مانيش باغي نطلق لكم الرصاص من فمي. انا تاني نعرف، انا خاطش انا كبرت في هذا المجتمع ونعرف نسبكم ونسب الراسه تاع قبيلتكم، ولا ربما يا ربي طول لي في عمري وشدت روحي باللي انايا لازم عليا نسمعكم الهضرة اللي نبكيكم باش نولي نبكيكم خطره واحدة باش تعرفوا المستوى تاع السيد. الحمد لله يا ربي مولانا، حنا والدينا رباونا، حنا قرينا، مربيين، عندنا ثقافة، ونحشموا من الناس اللي ربما غادي يشوفوا هذا الفيديو. ما نبغوش نهضروا هضره واحدة اخرى، ولكن المستوى تاعكم انتوما تستاهلوا البصق، البصق في الوجوه، البصق في الوجوه. انا الحمد لله يا ربي مولانا، بالرغم من الاذى اللي درتوه لي، شوف بالرغم اللي اذيتوني قدرت وين وصلت. كما قال لك هذه القضية تاعي وصلتها مثلا هنا في عين تيموشنت. بديت بوزارة الداخليه، شكون اللي يمثلها؟ يمثلها رئيس البلديه. رحت عند رئيس البلدية مبلغه، قلت له منع، انا عندي منع من الاقامة داخل الوطن، منع من الاقامة هنا في تيموشنت. بغى اوتيل، بغى بيوت الشباب، بغى والتحريض، تشويه السمعه، انتهاك الكرامه، كاع النهار ما bla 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 bla. الله يحرقكم ان شاء الله يا الخانزين المعفنين. عندكم غير جلطي احمد، انا جلطي احمد اشرف منكم يا الجياح المرخص. انا ديت لكم دراهمكم يا الجياح، روحوا تخدموا. انتم اغلبيتكم ديوتين المرخص، انتم اغلبيتكم ديوتين. روحوا نساكم راه برا يقلبوكم من الودنين، يعطيكم تدخل للدار تعطيك بالصفعه، تعطيك بالصفعه. كاين الاخر اللي امه هي اللي تخدم عليه، كاين اللي امه هي اللي تخدم عليه. ما نهضرش انا، خليها بين قوسين، لاخاطش علاش انا ما نقذفش المحصنات المؤمنات، بصح نقول لك على الاغلبية تاعكم انتم، وعلى حسب الهيئات تاعكم نساكم يخدموا عليكم، تزيفطوا نساكم. روحي روحي، اصحاب عديم الشرف، عديم الشرف وعديم الكرامة يا المسخين يا المعفنين. تحسبوا الناس ما نعرفوكمش والناس ما يعرفوكمش. انتم هذا يكوفري على هذا، هذا يغطي على هذا، بصح انتم تطلقوا نساكم يفسقوا، بناتكم يفسقوا. شكون هما كي نقول لك نساكم؟ الزواجات تاعكم، اماتكم كاين اللي راهم قادبين الحيوطه وقادبين كيقول له هما كاع النهار هما bla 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 في الطالع والهاود. امك راه توكل فيك. ما كان له نزيد فوق هكا، ما كان له نزيد نقول لكم صوالح واحد اخرين اللي باش نجرحكم. وانا نهضر على اللي وصلوني، اللي وصلوني، اللي ما وصلونيش خاطيني. وين نشوف هادو الجماعة اللي عندهم النيف، داروا النيف على هادو اصحاب المراتب والمناصب والنفوذ، اللي اداوني وصاو عليا وحرضوا عليا وقال لهم باللي خاصكم نروح انايا نبات في auberge. يجيبوا هكا، يجيو يوصلوا الناس المقيمين، قال لها واش تقولوا، واش تقولوا، واش تقولوا، تلبس لي انا قضية ومع يطلقوها برا، تلفقوا لي التهم ياك باش ترخصوا بيا يا المرخص. هادوك الصوالح ليكم تحوسوا تلصقوهم فيا، هادوك ينطبقوا عليكم انتوما بحرفيا، ينطبقوا عليكم انتوما وكاع اللي يشاركوا معاكم. هاد المرخص تقول له تبيع روحك، يجي يقول لك واه نبيع روحي، نبيع روحي، باطل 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 باطل. هاكا ما عندهم لا كرامة لا شرف لا والو. انا كيما قديتوليش راكم تقدوا لي بالهضره، تهضروا في القهاوي، تهضروا في الادارات، تهضروا في اوه اوه منه اوه شا الاخر شا دار وشا ما دارش، كذبوه وقالوا له ودار وغادي يدخل فيها فلان القيادي الفلان استغفر الله، ما كان لهم فالطي. المرخص هذا اللي تجبده انت وترده قيادي، وهذا باينة كان كنت دايرها راسلهم نساكم، كنتوا راسلين نساكم انتوما اصلا تسلموا على الكرعين، كرعين كرعين خانزين معفنين. انتوما تبغوا الذل، تبغوا الذل fétiche. انتوما مسمينكم في علم النفس des fétiches، des fétiches. حفظوا مليح، دخلوا في جوجل عند عمك جوجل يقول لك شنو المعنى تاع fétiche. انتوما تبغوا الذل، تبغوا اللي يعطيكم الصبعه، تبغوا اللي يبصق عليكم. انا ماشي كيفكم المرخص، انا ما تعديت لا على قانون لا يحزنون، وانا ما عنديش في كرشي التبن. انا كي رحت عند رئيس البلدية، راني عالمه كتابيا ومسجله، رحت عند رئيس الدائرة كنت مسجله، هذا اللي مثل وزارة الداخلية، الوالي ما راهش يستقبل، استقبلوني الاخر اللي تحته مسجله. شكون ثاني؟ نروح عند عناصر الامن، شكون؟ بديت بالمدير برئيس الامن الولائي، راه كاينه مراة هنا ما شاء الله عليها، استقبلتني وعلمتها، قلت هاني ممنوع من الاقامة هنايا، وها شرا صاري شرا صاري شرا صاري. رحت عند مديرة الاستعلامات، رئيس الاستعلامات علمته، رحت عند الكازيرنه تاع ال DRS علمتهم. هي شكون؟ رحت عند كي يقول لها استغفر الله يا ربي تاع وسيط الجمهورية، مندوب وسيط الجمهورية، علمته كتابيا كاع المشاكل اللي صراو لي هنا. ايا اش باغي نزيد انا نهضر مع من؟ درت السلطات العليا. رحت من الجهة تاع العدالة، راه كاين السيد وكيل الجمهورية، كاين النيابة تاع المحكمة وكاين النيابة العامة. الله يجازيهم على كل حال، ناس مخلصين للوطن تاعهم، ناس محترمين، ناس ما يعرفوش هاد الصوالح اللي راكم نتوما ديروا فيهم. À part كاين عناصر، هاد العناصر اللي تستعمل المراتب تاعها والمناصب تاعها والنفوذ تاعها، ما راهاش تخدم بالضمير تاعها وبهذاك اليمين اللي اداته. راهم دامرينها. هادو الكلاب اللي حلفوا لي ينتقموا مني ويتابعوني في اي مكان، هما هادو هما راهم دايرين النف عليهم. علاش؟ مانيش عارف انا علاه. يجوني بصفة وكاين ينتحلوا صفة وكاين ينتحلوا، اللي ينتحلوا يقول لك انا امن. شكون انت امن؟ انا راني رايح عند هادو كاع، سبحان الله العلي العظيم، ما لقيتش الحل. انا طلبت فتح تحقيق، شكون هما هادو اللي راهم يحرضوا عليا، يجوا في les auberges، يجوا les hôtels، ويجوا اي مكان نروح له. رحت حتى عين ترك، عندي شوف متبع العين ترك، عين ترك، انا من وهران، انا ولد عين ترك، اما تبعوني حتى في عين ترك. في عين ترك عند السيد وكيل الجمهورية جات مراسله مباشرة درتها un email السيد وزير العدل، اللي جات عند السيد النائب العام تاع وهران، وجات عند السيد وكيل الجمهورية تاع عين الترك، واللي سمعني عليها. دروك les enquêtes ما على باليش، ممنوع باش تدخل لعين الترك، ممنوع باش تجي هنا لتموشنت، ممنوع باش تروح لتلمسان، ممنوع باش تروح. كي دايرة هذه؟ كي دايرة هذه؟ راني في غابه، انايا راني في غابه. يكفي، قلتها، يكفي لاي صحفي مبتدئ، اي واحد صحفي مبتدئ يجي لتموشنت هنا، يروح لل DJS، يروح لل DJS، يجي منا من جهة هذه وين كنت نخدم انا بكري، من جهة M6 كنا في ديسمبر، وين الستاد، ويشوف يقول لهم جلطي احمد شو تعرفوا عليه. يروح عين الترك يقول لهم هذا جلطي احمد شو تعرفوا عليه. كاع السب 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 ولا خاطرش علاش هادو انا ما نعرفهم ما والو، والله ما عندي حتى قضية معاهم، والله ما وصلت حتى واحد هنا، هما اللي واصليني. علاه انا رسول؟ انا ما قلت لكمش عبد الله. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كان عايش في القوم تاعه معزز مكرم، نهار اللي قال لهم باللي راه كاين الله واحد هو الخالق وانتم راكم تعبدوا في الاصنام، نقلبوا عليه. انا ما قلت لكمش عبدوا، استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي، الله يدخلكم جهنم خالدين. انا تعبدوا ولا ما تعبدوش تدخلني فيكم؟ انا ديت لكم دراهمكم، قلت لكم سلفوا لي دراهم وطردتكم، الله يحرقكم ان شاء الله. شوف كاع الاهل والاقارب، كاع الاهل والاقارب جاوني ضد، سمعوا لهذا المجتمع، الاغلبية تاع المجتمع، وامنهم هما، امنهم هما المرخص، نهارهم نهار. انا معايا هاد الاهل والاقارب، فيها حتى الاخوة، الاخوة اللي لقاوها occasion باش انا ما نخربش في الميراث، عندي حق تاع ميراث راني نجري عليهم، اللي هما دروك راهم ساندين هادو، وماذا بيهم راهم يقرعوا يتفرجوا فيا باش ربما يديروا لي تلفيقات، تهم غير اخلاقية، وبتدخل اصحاب مش عارف، قال لك اصحاب اخذ القرار. شكون هذا اصحاب القرار؟ مازالكم راكم في، رانا في غابه. وقت تعاملت مع النيابة، انا النيابة انا عندي، شوف انا عندي ثقة كاملة في النيابة وفي العدالة تاع الجزائر، وعندي ثقة كاملة في رؤساء الاجهزة الامنية اللي هضرت معاهم. سبحان الله، كون راني عارف كي من هكا كنت ما نقعدش في البلاد انايا، نروح لمالي ولا نروح للنيجر ولا نروح للغابون ولا ما عرفتش ولا هذه شحال، ولا راني زعما هذه اقل niveau لاخاطش باش كون نقول لك نروح ماريكان ولا كندا وتقول له غادي يروح ماريكان ولا كندا، واه ها سهلة، سهلتها لكم. نروح اي بلاد، نروح اي بلاد، كون نعرف روحي بلي ما عنديش حق، كون نعرف بلي بلادي هنا المسؤولين السلطات هما اللي محاقريني، كون راني رحت هذه شحال. لا، انا وليت هنا البلاد باش نطلب من السلطات باش يعوضوني ويكرموني على الاقل، ويديروا فتح تحقيق، يجبدوا لي هادو، هذا الخنز حاشاكم. كيفاه يجي مدير ديوان سير مؤسسة الشباب، انسان فحل، راجل ما شاء الله، يعرف شيء المعنى تاع collègue. انا ما نعرفه ما يعرفني، اول مرة تعرفت عليه قلت له انا conseiller de sport، كان سامع بالقضية تاعي، قال لي ما كاش مشكلة، انت راك collègue تاعنا، وكي احنا ما نرفدوش شكون غادي يرفدك؟ هذا على اساس هضر مع المدراء تاع بيوت الشباب، كاين اللي يشنف، كاين اللي يشنف، كاين اللي يقبل قهوة c'est vrai، هذا collègue تاعنا، هذا زميل تاعنا تاع العمل، ونقوموا به، مسكين راه مغبون ومنا، ايا صاي غادي يولي بات في l'auberge. اما لاك حتى مدير، هذا المدير تاع بيوت الشباب تاع الديوان شنفوا عليه، زعما علاه عند هذاك، على راك كيقول له تعاون فيه، علاه قلت لنا كيما هاك. كاين شي مدراء اللي ما شاء الله عليهم نحترمهم تاع بيوت الشباب اللي استقبلوني. عاود شكون يجي؟ يجوا الكعاعيل تاع الكلاب، صار كيما الكعاعيل، هذوك الكعاعيل تاع الكلاب اللي ما يسواش، قشرة تاع فوله، قشرة تاع فوله. اما اللي يجي ويخشن راسه ويقوس في عيناه ويديروهم، علاش؟ لاخاطرش محرضينهم من جهتي انا، يولي يقوس في عينيه. هو agent sécurité، agent sécurité. هذه شحال تعرضت انا محاولة تاع قتل، هي عاود من موراها كي انا ندي حقي ونصمره. انا كل ما يجيني واحد انا على بالكم، اعوذ بالله من قولتي، انا انسان مسالم، انا مشي تاع عنف، بصح الجماعة شو la majorité، الاغلبية اللي جاو خربوا فيا كلاو الصوت. كلاو الصوت، وكي ياكلوا الصوت ونغلهم ويشهدوا عليهم الناس، هاكا يشهدوا عليهم يردوني انا هو باللي اللي راني نتعدي على الناس، انا هو اللي درت له هذاك، قضبت هذاك ربما موظف ولا دخلت فيه براس ولا نفضته ولا رفدته، ولا يردوني انا باللي راني نتعدى على الموظفين. علاش؟ باش يلقوها سبه، باش يحطوني العداله، باش يدخلوني العداله، ربما يديروني يحاوزوني من الخدمة تاعي، هذا راه يضرب في الناس، ولا ربما يقضبوني ويحطوني service psychiatrie. هذا مهبول، هذا مهبول. غادتهم اللي ما خرجتش maladie، غادتهم. هاد المدة كاع اللي راني فيها، هاد المدة كاع اللي راني نهضر فيها، مانيش عارف انا، لا حول ولا قوة بالله. القضية تاعي قعدت هكا مفتوحه، ما على باليش انايا كي راهي رايحه. الناس اللي المسؤولين الكبار اللي انا هضرت معاهم قالوا لي راك في دولة تاع قانون ورانا هنايا. بصح المشكلة دروك راهم يروحوا مسؤولين ويجوا مسؤولين جداد، وانا نقعد انا صافي نقعد غير الدور. القضية تاع هذه تقعد غير الدور، تقعد غير الدور هذه. انا ماذا بيا نطلب من السلطات المحليه، من بينهم السيد النائب العام المحترم، السيد وكيل الجمهوريه، ورؤساء الاجهزة الامنية هنا تاع تيموشنت، بداية من تيموشنت تاع وهران، مازال غادي ندير لهم فيديو تاع وهران ولا تاع تلمسان، يدخلوا هنا على المستوى المحلي. ولا كان واحد هنايا اللي راه داير روحه عنده pouvoir، ولا راه كاين سلطات عليا في الوطن، اللي باش نشوفوا هاد الناس اللي راهم باغيين باش يدير الشعبويه، باش يربح الشعبويه، باش الناس يولوا يقولوا فلان هو اللي طيح هذاك، هو اللي دخل هذاك للحبس، هو اللي قضى على هذاك، ما كاش اللي قضى عليه وجا هذاك يقضي على هذا. يا هذا يقول لك محمد الانسان الخنزير، الخنزير، روح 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 قيس روحك في الزيكو، روح العب في الزيكو، روح العب في الزيكو كيما الخنزير، ماشي زيكو، الوحل، روح العب في هذاك الوحل في الطين، وفي كيقول له هيا باش تريح، باش تبرد شويه، ما تخرجش فيا انا يا الشماته يا المرخص، واللي تبغي دير عليا انا بيا انا تولي راجل. انت يا انسان ديوت ما عندكش شرف، لخاطرش علاش؟ كون جيت انسان شريف، كون جا عندك شرف وعندك اخلاق، ما تخرجش في انسان اشرف منك، اطهر منك يا المرخص. وانتم راكم قاعدين في القهاوي تجبدوا في هذا جلطي احمد، نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. انتم zéro، انتم زيرويات، اكبر اصفار، اصفار اللي ما عندكم حتى قيمة داخل المجتمع. تهضروا كيما هذوك الحاجات اللي بكري كانوا يقعدوا ويديروا الطعام ولا يديروا المطلوع ويديروا الملوي هكا، هذوك اشرف منكم، هذوك الحاجات اشرف منكم. انتم راكم هكا تقعدوا كاع النهار ها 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 جلطي ها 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 قالوا ها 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 ادري ها ها ها. انا اشرف منكم يا المرخص. واللي بغى يقرا على الشرف وعلى الكرامة يجي عندي نقريه كما قلت لكم، ونعرف باللي نهار اللي تكمل القراية نعطيك الدبلوم تاع هذاك الغريان اللي يخرج من la crèche. ça y est، لخاطرش المستوى تاعكم نتوما، هذاك الغريان اللي يقرا في la crèche عنده مستوى عليكم. نعطيك الدبلوم فيها تاع خنزير، نوعدكم نعطيك الدبلوم فيه خنزير ونعطيك الدبلوم فيه قرد، هذا ديها الرسمي من عندي. ايا وروح لغابه الامازون تعيش، الله يحرقكم ان شاء الله. راني شوف الناس اللي راهم يتفرجوا فيا، الناس الشرفاء، ونقول لكم الله يجازيكم على كل حال، ما تعمروش لسانكم بهاد الاخبار وهاد التشويهات وهاد التشهير، لخاطرش انايا ما نبانش كاع. ربي سبحانه وتعالى سبوه، ربي هادو ربي سبوه، ربي سبوه، ربي ويقول لك عنده ولد. والرسول عليه السلام ما سلكش معاهم، سيدنا محمد عليه السلام معاه ربي، والزوجة تاعه ثاني ما سلكوش معاهم، هما دايرين هكا. هادو جماعة تاع قريش، جدهم ابو جهل، ابو جهل كان راجل عليهم، ما دارش هاد الصوالح اللي راهم دايرين فيها انا. هادو من كثرة اللي مرخص، من كثرة اللي مرخص راهم يهضروا كيما هكا ويهضروا، يجبدوا الوقت، يجيبوا في الوقت ويتمنوا لي انا. اودي روح شوفوا هادو اللي راهم مع نساكم، مع بناتكم، مع خواتاتكم، مع امواتكم، ياه يوم انتو قاعد كيما هكا وتهضر، ويودي تلعبوها عندكم الشرف. الله يحرقكم الديوتين، الله المرخص، الله يلعنكم دنيا واخره. تفو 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 على هذا المرخص. وحاشا لله انا باش نوصل الجماعة تاع التراريس ولا الجماعة الرجال الفحله كما قال لك الفحوله، الناس المخلصين هادو احتراما لكم. وها هو ها كما قلت خمسة تاعي وانتم فوق راسي، كما قلت لك ما نقصدكمش وما نوصلكمش، لخاطرش انايا والدي رباونا كما رباونا. عندي 55 سنة في عمري، انا جزائري وحر وولد الجزائر، وما نروحش نطلب اللجوء، وهنا نموت باذن الله تعالى. contre عليكم انتوما. وهذوك الجماعة اللي قاسوها اللي قالوا لي المغاربة راهم يديروا هكا، انا المغاربة خوتي ما عندي حتى حاجة، حتى مشكلة معاهم. انا ما وصلني حتى مغربي، لا مغاربة ما نعرفهمش اخويا، ما نعرفهمش، خليك تا بينك وبينهم. انا ما تدخلونيش في امور سياسية، انا ما ندخلش. انا عندي كاع المسلمين قادرهم ونحترمهم، ça y est مغربي تونسي مصري كاع كيف كيف، كاع كيف كيف، كي الجزائري كي مصري كي مغربي كيقول له. بالعكس انا ما نحاولش نفهم كاع جميع اللي خرب فيا انايا اللي وصلني، ونقول له حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم. ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ايوا مبروك عليكم، والله غير ديت لكم. شوف كاش اجر راكم دايرينها، كاش حسنات راكم حاطينها على جهه، غادي نديها لكم باذن الله تعالى. والله غير ديتها لكم باش ندخل الجنه. نتوما غادي تكونوا سبب باش انا ندخل الجنة ان شاء الله باذن الله تعالى، وربي يرحمني احسن منكم. هاد الدنيا راه عندي 55 سنه، واش باقي لي؟ طرطق لي عاد نموت ولا normal؟ الحمد لله يا ربي، مولانا اللي كتبها لي ربي سبحانه وتعالى نحمده ونشكره، وقل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. نتوما شوف تجتمعوا نتوما والجنون الشياطين معاكم باش تضروني انا، والله ما تضروني الا اذا ربي سبحانه وتعالى كتب لي. واذا بغيتوا نتوما تنفعوني وتجوا غدوه ما غادي نسمح لنا، والله ما نسمح لكم. انا نقول لكم حاجه، والله ما نسمح لكم دنيا واخره. وكو حتى تجوا هكا تقول لي اسمح لنا ولا باش نتوما زعما ترفعوني وترفعوا لي الشان تاعي ولا تعزوني، والله ما تصرى حاجة الا باذن الله. الحمد لله وعليه توكلت وفوضت امري الى ربي سبحانه وتعالى. الحمد لله رب، وفوض امري الى الله، ان الله بصير بالعباد. وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. كما رجفتوني الله يرجفكم ان شاء الله. والحمد لله مازالني في قوايا العقلية والبدنيه، كون يبقى فيها غير عرق كان غير عرق. الحمد لله يا ربي مولانا، نفضحكم، نفضح التخطيطات تاعكم، نفضح التربية العافينه، العفن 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 راه فيكم. نتوما danger، نتوما خطر على هذا المجتمع، نتوما المشكلة الجزائري راه كيما هكا. والله الا سوء التربيه، سوء الاخلاق وسوء التربية للانسان. الناس تلقاه كبير في العمر وتلقاه هو فاسد فاسق، باش يكون على الاقل قدوة لهذا الجيل، هاد الشبيبة راهي طالعه. لا هو فاسد ويزيد يفسد مع هاد الشبيبة ويزيد هكا يشاور في سياده. انا سيدكم والحمد لله نقعد متواضع. انا الحمد لله نعرف القيمة تاعي، الحمد لله ربي سبحانه وتعالى عزني وبي انا. شو ما دامني حي، ما دام ربي سبحانه وتعالى، شو ما دام ربي معايا، ما دام ربي سبحانه وتعالى معايا، والله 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 ما تقدروا تخربوا فيه. صاي انا ما عندي لا معرفة لا يحزنون، عندي الله ربي سبحانه وتعالى، وعندي الناس الشرفاء، هاد المسؤولين اللي ربي سبحانه وتعالى يسخرهم ليا. الشرفاء يخافوا من الله، ما يخافوش مني انا عبد ضعيف. صاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على كان السلام على الناس اللي يعرفوني بلي تراس، يعرفوني بلا راجل فحل، وراهم كما قلت لكم مدعميني، الله يجازيهم على كل حال، وبارك الله فيكم، السلام عليكم.